انا عيان، لو كان تسمعوا المشكل من عند ناس واحد اخرين. تسمى نحكي لكم انا المشكل اللي راهو صاري لي. مسكينه بعثت تسقسي وصرا لي مشكل. دوك نحكي لهم في ال live وصرا لي. ما نقدرش زعما ما نحكيش ولا سما نحكي وزيد كاين القانون، سما نتجه للدولة ثاني، الحاكم تاعكم كما تقولوا. الو. الو، وينك؟ في الدار، وانتي وينك؟ انا في الدار. اه، وينك زعما ça va هكا؟ هي. OK، شاهد، صرا لي مشكل، ما نقدرش نقول لك شنو هو. المهم صرا لي مشكل، دوكا قولي لي ال numéro تاع la police تاعكم وشنو هو؟ 97. شحال؟ 197. OK، نعيط لهم يفروا لي المشكل تاعي. يا ودي، شنو المشكل؟ يا ودي، صرا لي مشكل كبير، راني نقول لك صرا لي مشكل كبير، لازم نعيط نعم. شنو هي؟ ما نقدرش نقول لك، ما نقدرش، bon ماشي ما نقدرش نقول لك، راني فاتح live، مانيش نقصر، زعما ماشي مقلب ولا تابي. دخلي ال live، دوك نعيط لهم في ال live ونحكي لهم واش صرا لي في ال live. سما ما من الاخر. بخير. واش من خير يرحم بابك؟ قال له خير، دوك تفهمي. ما قدرتش ما نهضرش، سمحي لي. المهم دوك نعيط. شحال؟ 197. اي. اي صح. خاوتي، دوك كي نهضر مع la police تفهموا، دوك نحكي لهم كلش. 10 55 في الجزائر، راني في تونس. قالت لي 197 هكا. OK. على بالي بزاف حيستشفاو فيا دوكا. واش كاين؟ خلعتني. من دوك تشوفي بعينك نورس، normal يا عادي عادي. على بالي بزاف حيستشفاو فيا دوكا، surtout الناس اللي كانوا يقولوا لي علاش رحت لتونس ورجع لبلادك ومنا. معليش تكوبات، ما فهمتش علاش. استشفاو على رواحتكم، الناس اللي تستشفى استشفاو على رواحتكم. الو، وعليكم السلام ورحمة الله. واش راكم؟ لاباسكم؟ ملاح؟ الحمد لله. شوف، انا تسمى جزيري، انا جزيري جيت لتونس، صرا لي واحد المشكل هكا. نعطيك اسمي ولقبي، ماشي مشكل. دقيقة برك نعطيك اسمي ولقبي، دقيقة ندير mute. قلت لك المشكل اللي صرالي هو، استغفر الله، جيت من الجزائر، انا جيت من الجزائر حتى لتونس، وكاينه وحده دات لي قلبي، باش ترجعوا لي هضرنا معاها تعيش. هيا زيد هذه، زيدها لحميد المسافر، زيدها للمسافر هذه. هيا روح موت، هيا موتوا هيا.